السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ماكسيما 6 بستم فيها مسفار. من خلال الكمبيوتر عرفت انه رقم 5 فيه مشكلة، اللي هو 1 2 3 4 5 6. يعني 2 4 6 1 3 5. 5 هناك فيه مشكلة. طيب، هل في واحد ممكن في العالم يقدر يحدد المشكلة وين بالضبط؟ مستحيل بدون ما يقعد يفك، لأنه مسفير يعني ممكن كويل، ممكن بلك، ممكن بخاخ، ممكن كهربة الكويل، ممكن كهربة البخاخ. كويس. فالسبب متنوع شديد. طيب، كيف أعرف؟ بتفك البلك. أول شيء بتبدأ بالسهل، بتبدل الكويل. ما اشتغل بتشوف كهربة الكويل، بتلقى الكويل شغال وكهربته طبيعية. مرات الكويل يكون نفسه شغال لكن الكهرباء اللي جاي الكويل ضعيفة. ودائما بيخرب الكويل المية والزيت والبلك التجاري. نمشي للخطوة اللي بعديها، بنفك البلكات بنفحصها، وبعد ما تفحص وتتأكد انها كويسة بتبدلها بمكان بلك كويس شغال. فهسه نحن انتهينا، البلك شغال، كهربة الكويل شغالة، والكويل نفسه شغال. كده حصل انتهينا من جزء كبير. طيب، ليه نمرة 5 مصير انه ما يشتغل؟ فضل الانجكتر وكهربة الانجكتر والمحرك نفسه، السلندر او الفالف اللي هو الوال. تمام. فالخطوة اللي بعديها هسه، بدل ما انا افك الثلاجة، طبعا الانجكترات هنا ده سهلة، لكن الانجكترات اللي هنا لازم افك الثلاجه عشان ما ادخل في تكلفه زياده. ممكن هو يقول لك ما عايز صينه، خليها كده، لانه فك الثلاجه هيحتاج جاسكت من الثلاجه، وممكن بعد ما فيك ده كله يكون الانجكترات سليمه وكهرباء الانجكترات سليمه. بس هنقيس الكبسه بتاع نمره 5 كويس، ونقيسها بمكان غرفه شغاله، نعمل مقارنه. طبعا اقل من يعني 25 ل 30 اللي تحت الغرفه هيكون فيها شنو؟ اللي هو الرشفه. فنبدا نركب الساعه بتاعت الضغط ونشوف كبسه المحرك. طبعا بتدوس السرعة للنهاية عشان الهواء يمر، وتكون فاصل البنزين وفاصل كهرباء الكويلات كلها، ومطلع كل البلكات. بسم الله، أبدأ. بس لاحظ كم؟ 170. 170. ده رقم 5 اللي عندنا فيه مشكلة بغرفة شغالة، اللي هو رقم 2. زي ما قلنا هناك 1 3 5 2 4 6. ده شغال كويس. مشكلتنا في 5. هسه هناك ادانا كم؟ 170. شغل. دوس خناق للنهاية عشان يشغل الهواء. بس معلش الساعة فصلت. يلا جرب. تمام. كم؟ أقل منه، اللي هو 165. ما هنا 150، 155، 160، 165، 170، 175. ده أقل منه وشغال. يعني كده الكبسة بتاعنا شنو؟ كويس. معناها مشكلتنا شنو؟ يا الانجكتر، الكهرباء الانجكتر. فهنبدأ نشتغل فيها وخلاص. على كده كده موضوع بسيط. يديكم العافية. هل أنت متأكد؟ أيوه متأكد. كيف متأكد؟ جربتها اللي هو بالكمبيوتر، 1 2 3 4 5 6. مرات الواحد يكون شغال غلط، يقول لك 4 من هنا ولا 2 من هنا، لخبطة. فنسبة 100% نمرة 5 هنا ما شغال، وهو فعلا نمرة 5 وعن طريق الكمبيوتر. كده المشكلة في الانجكتر أو كهربة الانجكتر، وكده الموضوع منتهي ومحسوم بإذن الله. انجكتر أو كهربته بعد ما تتظبط. رح نفك الانجكتر سوا هسه، ونشوف شنو اللي حاصل له، كهرباء ولا انجكتر نفسه. فيديكم العافية. شوفوا شوفوا شوفوا. يعني الحمد لله التوقعات طلعت صح. الانجكتر ده فيه مشكلة. طوالي حنوديه وين؟ الحوض بتاع الالتراسونيك. بعد النظافة كده، بعد النظافة بتاعت الالتراسونيك 6 مستوى 1. طبعا هي عندنا كل الاختبارات، حتى في محاكاة، هي نفس الوضع بتاع السيارة نفسها. هسه انا فضيت، هسوي كده. شوف نفس المحاكاة بتاعت العربية.
شايفينه؟